غادي يكونوا نفس الطريقة. ها هما معلومين دابا، غنضغطوا عليهم ضغط عالي. ياك اخويا الطير وليتي كتهددنا، وقال تهرسوا لك نضادر، وليتي تشوف الراجا صحابها طنجة. سير بدل نضادر، سير شوف لك شي نضادر. انت راه علمك فاخر، علماتك الراجا. كون الراجا كاع ما كنتي معروف انت اصلا، كنتي ناكره. كون الراجا داك العام راه كنتي غطيح، راه متولي اللي قاعدك في ال retour، قاعدك متولي. سير هذيك الهضرة ما تقولهاش لينا حنايا، انت بحال شاد برشلونة. سير كنت حشم واحترم فرقه اللي رباتك وعلماتك. من جهتي انا عندك الحق تقول هاد الهضرة على الراجا، حيت انت اصلا كابر في الراجا وعارف الراجا ما فيهاش بحال هاد المونغوليانات، وبحال هاد المونغوليان اللي غادي يجيب هاد المونغوليانات غادي يجيبهم ليه واحد mongolien بالسيف، ما غينوض واحد حول غادي يهضر عليهم، حيت هادو كلهم مونغوليانات. وتحياتي لجمهور الرجاء العالمي فين ما كان.